على سلامتكم يا غاليين. فما شكون طلب مني يحب أكلة غنية ورخيصة وتطيب في رمشة عين وياكلوها الكبار والصغار. هاي عندي، نمشيو بعضنا الكوجينة وتشوفوا الأكلة بنينة ورخيصة وياكلوها كبار وصغار، اللي هي شنية يا جيجي؟ هي بلومة ما فيهاش شوك، لا تقرقش ولا تنظف لا حتى شيء، تاخذها من عند الحوات تشللها وتفوحها وتطيبها وتاكل صحة وبشفاء. نمشيو مع بعضنا الكوجينة، تبعوا الفيديو من الاول للاخر تجيبوها خير من جيجي. ما تنساوش ال like والكومنتات وتبارتاجيو العزيز عليكم باش ياكلوا حاجة بنينة وغنية ورخيصة. مكوناتها هذه حاجة بسيطة متناول الجميع، ماهيش غالية في السوق، اما شنو تبدا جديدة. الشرط الوحيد يبدا جديد. كيفاش تعرفوه جديد؟ هاك بسم الله وما شاء الله. شفت السلسول نتاعو؟ باهي، هذا شنو نعملوه؟ راهو يجي مقرونة، يجي كسكسي، يجي شوربة، يجي مقرونة ليبية مبكبكه، نقولوا احنا مقرونة ليبية مبكبكه، يجي بنين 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 مش normal، رهيب، وخاصة للصغار وللكبار، ما فيه الشوك. اليوم باش نعملوه اكله زمنية. باش نبداو، مكوناتها بسيطة: بصل، ثوم، شوية هريسه، نوريها مثلا نص مغرفه هريسه انتم الحار اللي تحبوا، ومغرفه صغيرة طماطم. اللفاح عندنا فاح الحوت، وفاح الحوت فيه كمون، فلفل زينه، كركم، هذا فاح الحوت. ونزيدوه شوية فلفل زينة ونزيدوه شوية كركم. الملح انتم الرغبة نتاعكم، انتم ما تحبوا الملح تحبوا. نرجع لبعضنا، نحط شوية زيت يسخن لنا ونحطوا البصل ونرجعوا. وتوا نبداو نطيبها. راهي تجي بزيت زيتونه، تجي بزيت زيتونه. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. واحدة، اثنين، ثلاثة، باش نحط 4 مغارف. علاش 4 مغارف؟ خاطر ال quantité مش كبيرة، تنجم تحط حتى 8 مغارف انت وال quantité اللي عندكم. باهي، خليه يسخن. نبداو بالبصل. علاش البصل؟ البصل باش يسيب الماء نتاعو باش ما يتحرقناش. بسم الله الرحمن الرحيم. الفن نسمع، الفن نسمع كتشه. يا سلام. voilà، ونحطو الثوم نتاعنا. نبداو بالبصل شوية. البصل الاخضر هذايا ما يسحقش برشا برشا. ونحطو الثوم، باش نقولوا الثومه، الثوم. نحلو الطماطم شوية ماء هاك، مغيرفه طماطم ونص مغرفه فلفل. انتم الحرورية اللي تحبوا حار زيدوا. نزيدوها الطماطم والفلفل، حليناه، ما نزيدوش الماء هاك. voilà، قطرة ماء. توا نقصوا على الغاز على الاخر على الاخر على الاخر، ما نزيدوها حتى قطرة ماء. مادام احنا نقصنا على الغاز نفوحوا الحوت نتاعنا. الحوت هذايا كجي تنوريهولكم، مصورته في ال marché تنوريهولكم، تراوه معناها نقول لكم اسمه وتنساوه، تنوريهولكم بالضبط. نخلوه يتقلى على راحته. نفوح الحوت، خليناه يتقلى سله سله. توا نرجعوا لهنا، ندوروا لهنا. باهي، عندنا 3 مغارف ماء بالضبط بالضبط. بسم الله. نحطوا الملح، كركم، فلفل زينة، لفاح الحوت كما قلت لكم. انا نعملو ناخذ ديما نرحيه شوية شوية، ما نرحيش برشا، ديما هكا maximum دبوزه هذيا. كمون، فلفل زينة وكركم. الكركم نتاعي ناخذ كعب زاده ونرحيه. بسم الله. خلطوه ونصبوا له تقريبا مغرفه كبيرة، مغرفه كبيرة زيت، نذوقوا الملح نتاعو. علاش ما كثرناش الملح؟ خاطر كي تعمل الثوم وريتولكم كيفاش نعملوه، نحطوا شوية ملح في الثوم، معناها لازمنا نحتاطوا على الثوم، نزيدوا له شوية الثوم. هذا الفاح حطوه بالكدا بالكدا بالكدا. ما نساوش الوراق الغار الرند، نحطوهم تو. شوكش تقلع الهدو، بسم الله وما شاء الله. هاي ونبدا. الحوت مش كيما الدجاج واللحم نخليوه سوايع باش يتفوح، لا، هكا قرين فلفل في الاخر. قربوه لكم بالكدا قدامكم، نفوحوه بالكدا بالكدا بالكدا، نخليوه 10 دقايق راهي فيسا تحضر. هكا أكلة في المتناول الجميع، موش غالي برشا وصحي وبنين، وفيسا يحضر في رمشة عين. وهذه زدتها، ضفت لها طماطم، كعبة طماطم خضراء كبيرة، وراي الأكلة زمنية تجي فيها طماطم الخضراء الشايحة، يا ربي طماطم الشايحة. هاك عملناها في قناة جيجي عمر، تلقاوه الفيديو في قناتي. هاك وقت اللي حاجتك تهز قطعة قطعتين 3 4. هاك بسم الله بسم الله ما شاء الله. هاك تقصها تريفات وترميها. هاي ايش باش نعمل تو؟ تو نحطو الطماطم الخضراء، ما صبينا حتى قطرة ماء، نزيدو نخليوها 10 دقايق اخرين، ونقصو الكعيبتين هذوما. بسم الله. هذا بزيت زيتونه والكلي والثوم، بسم الله ما شاء الله. نقصوهم بعضنا، ما نحطوليش برشا ماء، نتاع شطر كاس. بسم الله. وتوا نرميو الحوتيات نتاعنا، ما نصبوش برشا ماء هاكا بالضبط، ما نصبوش برشا ماء، ونحطو الحوت نتاعنا راه في سيتيب، علاش ما نصبوش برشا ماء؟ بسم الله. هاك التختوخ هكا كل نصبوه، راه شفت الفاح هكا كل نصبوه. وفما شون قال لي الطماطم الخضراء الطماطم الشايحه كيفاش نطيبوا فيها؟ اي اكله زمنية راه يجي فيها طماطم الشايحه. مقرونة العربي دي مقرونة فيها الشايحه. الزدر واحد مستبرد يبدا محرحر وثوم وحطوا فيه طماطم الشايحه. طماطم شايحه كنا سطوحاتنا كل بطماطم الشايحه. باهي خليني نوريكم ساعة تو وين نطيب، تو نوريكم راهو يجي اي حاجة طماطم شايحه حتى عجة. هاك تو نخليوها 10 دقايق ونرميوها الفلفل نتاعها. ماش واضح؟ فوالا شفتها كيفاش تجي، ماهيش برشا ماء، ماهيش برشا ماء. وشنو اللي عملنا معاها؟ عملنا معاها هذية اقتصادية وفي المرشي، معناها في متناول الجميع. وعملنا معاها شنو اللي عملنا معاها؟ شوية بروكلو. باهي خلينا نوريكم البعيد. هاكا شوية بروكلو، كعيبات طماطم، قرينة فلفل، كعيبتين بطاطا، وتاكلوا صحة وبشفاء. هذه زادة تحبوا تعملوها بالمايونيز، تحبوا تعملوها sauté، شوية زبدة وفلفل أكحل وملح، انا ما نحطش الملح خاطر نسمطها بالملح، والا شوية مايونيز. نعملوا المايونيز في الدار، عندنا زاد في قناة جيجي عمر، ونعملوها سلطة مايونيز. تحبوها معها لحمه، معها حوته، معها دجاجه، تتاكل هكاك. بسم الله ما شاء الله. قول ما تحبكم جيجي، ربي يفضلكم ليا يا غاليين. محلاكم محلاكم محلاكم، تستاهلوا كل خير. به يدي بالماء توا، هكا مازال اخضر توا. رميت قرنات فلفل، 3 دقائق ونطفيو عليها. شوفوها في صحن تقديم يا غالي. وهذه هي النهايه، ال finale. تاكلوا صحة وبشفاء يا غاليين. راهي رهيبة، بنينة بنينة، ما شاء الله ما شاء الله، رهيبة. ونزيدوا معاها اللي يحب يحط عشيرة قارص، اما المعدنوس والبصل ضروري بصراحة، المعدنوس والبصل ضروري. تاكلوا صحة وبشفاء. ما تنساوليش ال like والكومنتات وتبارطاجيو العزاز عليكم باش ما يتحرموش من البنة هذه، غنية ورخيصة، اقتصادية وفي متناول الجميع. صحة وبشفاء ليكم. ما تنساوش ال like والكومنتات وتبارطاجيو العزاز عليكم. ما فيها باس نزيدوها مع حويجة كان عندنا عائلة ولا ضيوف، زادة رهيبة. شوية كما قلنا بروكلو، قرنات فلفل، كعبة طماطم، كعبتين بطاطا، بسم الله ما شاء الله. وكان شوية علينا نعملوا شوية فلفل أكحل وشوية ملح ونعملوها sauté بزيت زيتونة ولا بالزبدة، انتم مش تحبوا.